السلام عليكم خوتي، اليوم حابين نديرو جولة ونعرفوا أسعار الهواتف النقالة في فرنسا. رانا juste في الحدود الفرنسية السويسرية. كما راكم تشوفوا نبداو بهذا التليفون. هذا التليفون كما راكم تشوفوا فيه c'est un Samsung Galaxy Note 20. هذا ال Note 20 normalement c'est تليفون الاخر يدير 1309 اورو، فيه ستيلو 1309 اورو. حنا نديرو هنا à peu près راه 26 مليون بس واردنا حنايا. هذا راه 26 مليون بس واردنا. mais تليفون ما شاء الله، يعني حاجة هذا nouveau là. Il est comment? هذا واش من تليفون هذا؟ هذا Samsung S 20 Ultra 5G. هذا la 5G فيه 5G يدير 1359 S 20 Ultra 12 جيجا تاع ال RAM. المهم هذا غالي على هذا. زيد كاين هذا ثاني 1359، هذا راه كيما قلنا 20 26، هذا راه 27 مليون. هذا 27 مليون وهذا 26 مليون. عندنا هذا ال S 20 Plus يدير 1000 اورو، هذا 20 مليون. هذا بدراهمنا حنا يدير 20 مليون S 20 Plus. كيف كيف نجيو لهذا، هذا يدير هذا Note 10. هذا Note 10 يدير 959 اورو، راه 900 و اش 900. هذا واحد قريب 20 مليون، 19 مليون هكذاك. هذا بدراهمنا حنايا. هيا ومن بعد عندك هذا يدير 609 اورو، هذا Galaxy Note 10 Lite. Galaxy Note 10 Lite. Ça ouais, c'est déjà une promo. En fait, ils sont à moitié prix en ce moment. Parce qu'il y avait des 40%. هنا ال S 10 Plus presque هذا هو اللي راني نفيلمي به انايا هنا. خو اللي راه عندي اللي راني نفيلمي به دركا، هذا داير 859 800، راه 16 واحد 17 مليون. هذا بدراهمنا جديد، garantie عامين. زيد 759. هذا واش من Samsung S 10 noir. هذا ال S 10 وهذاك ال S 10 Plus. La différence بيناتهم c'est 100 اورو. هذا شويه صغير عليه. Vous aviez l'habitude de Huawei, donc c'est pas mal. Bien sûr, faites. Ouais, pas de problème. Merci. 400 اورو، 8 ملايين. A 71، ها هو A 71. يا حسراهي واش نكره كي تليح الحاجه وتبدا تصوني. هذا داير 6 ملايين ال A 31. ثاني كيف كيف، A41 ثاني كيف كيف. 239 ال A21 S. هذا ال A71 دار 400 اورو، 8 ملايين. وهنا واش كاين؟ هذا الاوبو، هذا الاوبو راه دخل دخله يعني l'Europe دخل دخله ما نقدرش n'imaginer يعني كيفاش. كيما هذا الاوبو رينو 4 برو يدير 800 اورو، 16 مليون بصوردنا حنا. الاوبو هذا ثاني ما شاء الله يعني حاجة، انا كنت نشوفه في البلاد mais ما كنتش حاطو باللي راح يكون هنا ويكون بالسومه هذه. ها هو هنا ثاني كاين الاوبو نيو فاند اكس 2 نيو، هذا موش شاعل. كاين هذا رينو 2، ها هو. رينو 2 يدير 379 او كان 449 اورو، قلبوه 379. كان 400 نقول 8 واحد 9 ملايين هذا كان يدير، دوكا راه 6 ملايين 7 ملايين هكذاك، 7 ملايين وشي حاجة. هذا المهم. كاين هذا اوبو ثاني A5 149 او كان 169 اورو، ها هو دوكا راه 149، زوج ملايين زوج. هيا قول واحد 3 ملايين هكذاك، هذا واحد 3 ملايين. 139 هذا وشنو؟ واش من تليفون هذا؟ smartphone والله ما على بالي شنو la marque تاعو هذا. هذا الهواوي P40 Lite دار 249، 249. Je vais essayer de le faire moi-même, il n'y a pas de raison, de toute façon, il y a l'application. Les écouteurs تاع الهواوي 129. Après, j'ai vu qu'il y avait plusieurs couleurs, non? Oui, en effet. 649 Huawei P30. هذا P30. هيا داير هذا 8 ملايين P30. الساعة تاعو هاهي. هذه الساعة تاعو GT 2 دارت 179، كان 249، كان 249، عم قلبوها 179 اورو. عندك هذا كان 1099، ها هو ال prix تاعو قداش كان، بالك راه يبان دوك راه 799، 16 مليون. هذا بدراهمنا هو ال P40 Pro 5G، ثاني حاجة تحفة ما شاء الله. ما يعني حاجة روعة. هذا l'appareil photo تعجبني l'appareil photo تاعو. استنى. المهم هذا بدراهمنا يدير 18 616 مليون، هذا بدراهمنا 16 مليون. واش كاين هنا؟ هذا فيه 4G وفيه 5G. هذا S20 FE 5G يدير، كاين deux modèles، او يدير 659 ويدير 759. Différence بيناتهم c'est 100 euros. C'est quoi la différence؟ بالك في 4G و 5G. هذا فيه 5G. مهم نروحو دوك نديرو دورة في ال Apple. هذا ال iPhone 11 Pro Max داير 1259. 1259 هو تاع 64 جيجا، وتاع 256 جيجا يدير 1429، و 512 جيجا يدير 1659. هذا ال iPhone 11 Pro Max كما راكم تشوفوا في الاسعار هنايا. هيا ومن بعد كل واحد يدير الحساب تاعو كما يحب، واش راه يدير في الولاية تاعو، يضربها direct fois deux ويشوف لها ال prix. انا نديروها direct على 2 ملايين، راه 20 24، راه 25 مليون. تاع 64 جيجا يدير 25 مليون، garantie عامين. وتاع 256 جيجا يدير 1429، حنا راه 20 28، راه قريب 29 مليون. وهذا 512 جيجا يدير 1659، هذا راه 20، هذاك راه واحد 32 4 32 33 مليون هكذاك هذا. المهم كل واحد من بعد يحسب. هذا ال 11 Pro، هذا ال 11 iPhone 12 Pro اهو. انا يعجبني ال Max. هاي الاسعار المهم تاع الهواتف النقالة. شوفوا الساعة تاعو شحال دارت. À partir الساعة ثاني c'est حاجة ما شاء الله. À partir de 429، boîte en aluminium argent. المهم فيها، parce que فيها deux modèles. ها هي الصغيرة تاع 40 مليمتر، 40 مليمتر دير 6 ملايين بصورنا à partir. من بعد فيها les options، والكبيرة دير 329 اورو. هاي كيما هذه هنا، هاي الصغيرة ها هي، والكبيرة ها هي. هذه هي. نروحو نشوفو السوايع. السوايع من بعد نوليو ليهم. تحبوا نزيدو نشوفو les appareils photo. هذه كانون 2000 D، هاو السعر تاعها. Appareil photo كاينه 2000 D plus F EF. المهم هادو ما نفهمش فيهم بزاف. هذا يجي مع هاد l'objectif، يجي معاه غير هذا. Voilà، دارت 679 اورو 2000 D plus l'objectif هذا. هذا normalement 2000 D plus هذه sans objectif. L'objectif يجي معاها plus objectif، يجي دير 679، صافي 6 12 مليون، واحد 13 مليون وشي حاجة هكذاك. هذه عندك هذه 649 D 35 mille، هذه كيما راكم تشوفوا فيها. صح درت 649 euros نيكون. هذه كانون 749 كيما راك تشوف فيها، هذه ماهيش كيما الاخرين، c'est 20 250 D. هذه عندها l'écran تاعها يتبدل يخرج. voilà هاي كيفاش تولي. هذه 749 فيها 24 mégapixels، vidéo en 4K، حاجة ما شاء الله. هذه 700، حنا نديرو 14، نديرو 15 مليون. اي هذه 15 مليون بدراهمنا. زيد عندك هذه بونتاكس انا درت 749. اخوتي من بعد كل واحد يحسب كيما كيف يعرف يحسب. المهم هذه direct ضربها fois deux، عندك هنايا 14 15 مليون هكذاك à peu près. عندك فيها 24 mégapixels، الفيديو تاعها full HD ما فيهاش ال 4K. عندك هذيك فيها ال 4K. واش فيها l'écran تاعها؟ هذه ثاني عندك l'avantage تاعها l'écran تاعها يدور. voilà هذه ثانية ما شاء الله. 749 بين هذه وهذيك، mais الكانون c'est un autre même presque كيف كيف، full HD full HD. mais انا je préfère هذيك عاد عندها l'écran يدور. عندك نيكون 5600، هذه ثاني عندها l'écran يدور. نيكون المهم كيما راكم تشوفوا فيها درت 600 700 اورو، 24 mégapixels full HD. عندك l'avantage الفيديو تاعها هذه يدور ثاني، oui يدور كيما راكم تشوفوا فيه. voilà ها هو ثاني حاجة ما شاء الله. voilà نيكون دارت 699، حنا نديروها 700 اورو، 14 مليون هذه بدراهمنا. هذه 749 هاي صح. كاينه هذه 899، حنا نديروها 900 اورو، 16 17 مليون هكذاك كيما راكم تشوفوا فيها هنايا، بها بالميكرو تاعها زعما. voilà هذه فيها ال 4K 5 16 mégapixels. هذه سوني normalement هذه باناسونيك كيما راك تشوفها باناسونيك. هذه l'écran تاعها ثاني يدور pivoteur يطلع يهبط. voilà اهو درت 499 واحد 10 ملايين. مهم نزيدو نشوفو هذه. انا هذه عجبتني واحد الوقت كنت راح نشريها، mais فديك الساعة ما لقاوش la batterie تاعها والله ولاو وليت بركيت. المهم ثاني عندها ثاني ما شاء الله كيما راك تشوف فيها. voilà ها هي كانون. 399 نديرو واحد 8 ملايين، فيها 24 mégapixels full HD، ما فيهاش ال 4K هذه. عندكم السوني هذه 329، هذه كانت 379، ما نقصوش منها حاجة كبيرة ولكن تبان لي كبيرة بزاف. واش فيها هذه زعما من هي؟ وهي l'écran تاعها normalement هاي يدور ويطلع كيما راكم تشوفوا فيه كيف يخرج. هذه دارت 329 6 ملايين و 600 هكذاك 700. هذه لوميكس 6 ملايين كان 319، دوكا راهي 6 ملايين بصوارد. نحنا باناسونيك فيها 18 ميجا بيكسل، عندك هذه تفيلمي en 4K. Et voilà، هذه l'écran تاعها ما يدورش. Et voilà خاوتي، واش راح نقول لكم انايا. واش راح نزيدو نشوفو هنايا؟ هذا الدغون هذا واش فيه زعما؟ هذا عنده واحد l'option هنايا، كاميرا ولا c'est caméra. شحال راه يدير هذا؟ وراه ال prix تاعو، ال prix تاعو مانيش نشوف فيه. هذا تاعو اسمو ال prix تاعو، وراه هذاك الدغون. راه لتحت زعما. Non، هذا 49، هادو الصغار هادو 59، 49 راه مليون هكذاك. هذا واحد 1200 هكذاك، هذا اللي راه من تاع la gauche، بصح كبير هذاك ال prix تاعو. كاين هذا Parrot تاع les accessoires تاعو، شوف يجي كلش مع les accessoires تاعو كامل، يدير 1199، صافي 20 22 واحد 24 مليون هكذاك اخاوتي. هيا كل واحد من بعد يشوف كيف، المهم يطيح الحساب قد قد. واش نزيدو نشوفو؟ نزيدو نديرو طلة هنايا. هذه 7 Black، Hero 7 Black، هاي دارت وراهي 7 Black. Normalement كانت الخطرة الاخرى هنا كانت 250 euros، oui كانت 250، نقلبو ال prix تاعها كيما كان. ال huit 379. المهم اخوتي، واش راح نقول لكم؟ هذو هنا c'est les promotions A51، كاين les زعما les packs او les accessoires تاع التليفونات. هنا ثاني غالي القش تاع التليفون، surtout les protections و l'écran هذوك غاليين الحوايج تاوعو. المهم اخوتي، واش راح نقول لكم؟ واش راح نقول لكم؟ حنا هنا نكوبيو ال live ونقول لكم الخطرة الجاية ان شاء الله، واللي عنده كان سؤال يتفضل مرحبا به. Et voilà هيا خاوتي، الخطرة الجاية ان شاء الله، وربي يسهل وبالسلامه.